بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة بقى احنا عاملين سمك بحر اسمه سمك شيوخ. يلا نشوفه عملناه ازاي. يا ريت ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة يا حبايبي. بصوا بقى، انا عندي السمك ده. مين جايبهولي؟ جوز اختي. ماشي، جوز اختي صياد في البحر، فلما ربنا بيرزقه كده ويوسع رزقه بيبقى عنده شوية سمك كده خلطة بيجيبها لي. النوعين سمك دولت، نوع اسمه شيوخ والنوع التاني اسمه شراغيش. ماشي، فانا قسمتهم على 2 يعني، بس وريتهم لكم. بصوا بوريكم السمك عامل ازاي. ادعوا لجوز اختي بقى ربنا يوسع رزقه، عشان هو على طول بيجيب لي سمك بحر. عايزه اقول لكم بيبقى ريحه البحر فيه كده بيبقى جايلي طازه، وما بدفعش حاجه الصراحه. بصوا انا اهو، هو ده الشيوخ اللي انا عملته النهارده، وده اسمه شراغيش. ما بفتحش بطنه، فتحت بطنه لقيت بطنه نضيفه زي الفل، فما فتحتش بطنه. انا هنا بحكه، بس بطلع السفة اللي فيه من ورا دوت، وبتبله. بصوا حبايبي، دي بقى سمكة بتتقشر كده، بس مش ناسية اسمها. بصوا سبحان الله يا رب. بس السمكة عاملة ازاي، بتتقشر وسهلة جدا في تقشرها. ساعات برضو بيجيب لي السمك ده، بس الصراحة بيجيبولي كبير يعني مش صغير. طولتوا عليكي، معلش في التنظيف، معلش. انا هنا هحكه كله واغسله غسلة حلوة اهو. انا كده قسمته، حطيت ده اسمه شيوخ اللي قدامكم ده، اسم السمكة كده، والتاني اسمه شراغيش. ده سمك بحر يا حبايبي اهو. عملت طبعا التتبيلة بتاعتي، اللي هو الثوم والفلفل والكمون والملح والليمون وبهارات السمك، كل ده عملته وهتبل بيه السمك بتاعي. مش حشو بقى، هلفه كده بيه واسيبه شوية اهو. السمك بتاعنا خليت ده لوحده وده لوحده. ده اسمه شراغيش ده، ده اسمه شراغيش. هتبله بقى بالتتبيله اللي قلتلكوا عليها، كمون وتوم وملح وبهارات سمك اهو، وليمون. كده حبايبي، وهسيبه بقى ايه يتبل شويه كده زي ربع ساعه ولا اكتر. وده كمان نفس الحكايه اهو، بس ده انا محمرتوش، انا دوت تبلته كده وشيلته في التلاجة. في يوم ابقى مستعجله ولا اي حاجه مش فاضيه اجي مطلعه حمرها على طول. هنا بقى البصل بتاعنا وطماطمية مبشورة والفلفل. هعمل رز ببصل. الزيت بتاعنا اهو على النار. طبعا الرز بسمك بيتعمل بالزيت. بصوا حبايبي، هشوح البصلة. طبعا الرز ببصل لازم تغمقي البصلة بتاعته. الرز ببصل ديت أكلة الاسكندرانية، خلي بالكم. مش أي حد بيعمل رز ببصل، هما الاسكندرانية بس اللي بيعملوه. لو حد من مصر ومعايا يقول لي المصريين بيعملوه كده زينا ولا لأ. بس معروف الرز ببصل بتاع اسكندرانية. لازم يوصل للمرحلة دي الغامقة دي. هنا خلاص بقى، لازم بقى هنزل بالطماطم والقرن الفلفل اللي انا عاملاه، واحط عليه كمون وملح. كمون، واسيبهم ياخدوا تشويحة كده مع بعض.
وبعد كده احط شوية مية، بعد كده احط الرز. في ناس اعرفها جربت الرز بتاعي دوت وقالت لي ما كنتش بحط على الرز ابو بصل طماطم، وحطيت زي ما انت عملتي لقيت طعمه فعلا احلى من الاول. جربوه والله هيعجبكم. هنا الرز بتاعي اهو، المية تمام، المية طلعت تمام. هديله بقى تقليبة حلوة كده وخلاص. هنا بقى السمك بتاعي اهوت هتبله، الدقيق دوت عليه بهارات السمك. ما عندكيش بهارات سمك حطي كمون وملح في الدقيق، مش عايزة تحطي حاجة خالص عادي مفيش مشكلة. ما تنسوش يا حبايبي اللايك والشير والاشتراك في القناة، وتعليقاتكم الجميلة اللي ساعة ما بشوفها بترفع من معنوياتي الصراحة. يا رب نكبروا كده مع بعض ونبقوا كلنا كبار في القنوات، ويحققوا كل أحلامنا في القناة بتاعتنا يا رب. اه انا هتبله، هعمله كله كده بالدقيق، وعشان لما اجي اقف بقى احمر ابقى مركزة في التحمير بتاعي، ما بقاش في حاجة شغلاني. وعايزه اقول لكم وانا بطبخ اي حاجه بخلصها مثلا اغسل الطبق في ساعتها، ما بيبقاش ورايا مواعين ولا ورايا اي حاجه. يعني انا خلصت طبق الدقيق دوت باجي مفضيه واجي غاسله الطبق اللي كان فيه السمك ده افضيه واجي غاسلاه على ما اخلص الاكل، ميبقاش ورايا اي حاجه. اهو الزيت بتاعنا اهو، حمر السمك بتاعنا زي ما انتوا شايفين كده يا حبايبي. بصوا جميل ازاي، بصوا محمر ازاي. عايزه اقول لكم بقى الاكل كان سخن بقى وطعمه جميل جدا الاكل طبعا. لا الصراحه السمك ده لازم يتاكل سخن، انا عندي لازم ناكله الاكل سخن. ايه رايكم بقى؟ ايه رايكم في السمك بتاعنا النهارده؟ جربوا يا حبايبي طريقه السمك بتاعتي و... ونوع السمك اللي هو اسمه الشيوخ دوت، لو حد ما جربوش طعمه جميل جدا، خلي بالكم. وما تنسوش بقى تدعوا لجوز اختي ربنا يوسع رزقه كده ويجيب لي سمك على طول. انا هعرف بقى كنت كملتوا الفيديو للاخر من الدعوه لجوز اختي. ما تنسوش بقى يا حبايبي اللايك والشير والاشتراك في القناه. شكرا ليكم يا حبايبي.